جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. مرحبا بكم في دليلنا التقني حول استبدال شاشة وموصل للشحن لجهاز أسوس روج زائفرس جي 16. إذا كنت تواجه مشاكل في الشاشة أو موصل الشحن، فلا داعي للقلق، فنحن هنا لمساعدتك. أول خطوة في هذا الإجراء هي التشخيص المجاني والذي يمكن أن تقوم به في متجر خدمات معتمد. سيساعدك هذا على تحديد المشكلة بدقة قبل أن تقرر القيام بأي إصلاح. لنبدأ بخطوات استبدال الشاشة. أولاً، تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة: مفكات دقيقة، أداة فتح، وملصقرة لاصقة جديدة. بعد ذلك، قم بإيقاف تشغيل الجهاز وفصل جميع الكابلات. إزالة الغطاء الخلفي. استخدم المفك لفك البراغي الموجودة على الغطاء الخلفي للجهاز. تأكد من الاحتفاظ بالبراغي في مكان آمن. فصل البطارية. إذا كان جهازك يحتوي على بطارية قابلة للإزالة، قم بفصلها لتجنب أي مشاكل كهربائية أثناء العمل. فك الشاشة القديمة. باستخدام أداة الفتح، قم بفصل الشاشة القديمة من الإطار. كن حذرا عند القيام بذلك، فقد تكون هناك أسلاك متصلة. إذا كنت بحاجة إلى مساعدة، يمكنك البحث عن فيديوهات توضيحية على اليوتيوب. تركيب الشاشة الجديدة. بعد إزالة الشاشة القديمة، قم بتركيب الشاشة الجديدة بنفس الطريقة. تأكد من توصيل جميع الأسلاك بشكل صحيح. الآن دعنا ننتقل إلى موصل الشحن. إذا كنت تعاني من مشاكل في شحن الجهاز، فقد يكون ذلك بسبب موصل الشحن. فك الموصل القديم. بعد إزالة الغطاء الخلفي، ابحث عن موصل الشحن. قم بفك البراغي الخاصة به باستخدام المفك. استبدال الموصل. بعد فك الموصل القديم، قم بتركيب الجديد. تأكد من تثبيته بشكل جيد. إعادة التجميع. بعد الانتهاء من استبدال الشاشة وموصل الشحن، قم بإعادة تجميع الجهاز بعناية، مع التأكد من أن جميع البراغي في مكانها. بعد الانتهاء من الإصلاح، يمكنك التوجه إلى المتجر الذي قمت بالتشخيص فيه للحصول على تقييم دقيق للتكلفة. في حالة الحاجة، يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل التي توفرها بعض المتاجر، مما يجعل العملية أكثر سهولة. تتراوح الأسعار عادة حسب نوع الشاشة أو موصل الشحن، لذا يفضل دائما الاستفسار قبل القيام بالإصلاح. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.